بسم الله الرحمن الرحيم. بهذا الدرس رح نتعلم شوي عن فنيات الصوت والخصائص تبعاته، ورح نتعلم كيف منضيف ميوزك باك جراوند خلفية صوتية، ونلعب بتراكات الصوت، ورح نعمل بآخر الدرس تطبيق عملي. وهلأ منبلش على بركة الله. في عنا هون أول شي بتراكات الصوت مكان لتسجيل الصوت من خلال برنامج بريمير. في عنا هاي الأيقونة إذا بنكبس عليها بعدها فينا نحن نسجل الصوت. إذا بدنا نضبط إعداداتها بنكبس كليك يمين ونحط هذا الغيار ريكورد سيتنج. طيب في عنا قبل ما يبلش الصوت بيعملنا عداد حتى نبلش بعده، مثلا احنا حطه 3 ثواني، وهون بعد ما يخلص كمان بيعير لنا عداد، كمان لحطه مثلا 3 ثواني بيعمل كلوز. هلا اذا كبست عليه رح يعد لي 3 ثواني، بعدين اقدر اسجل من خلال البرنامج البريمير. طيب اذا بدي اضبط اعدادات الصوت اكتر، او اذا انا واصل مايك على الجهاز تبعي وبدي اياه ياخد منه، بروح على الايديت على الخصائص، بروح على شيء اسمه اوديو هاردوير، بكبس عليه، بروح على شيء اسمه ديفولت انبوت، في عندي ديفولت اوتبوت المدخل والمخرج. الديفولت انبوت بحدد فيه المدخل تبع الصوت تبعي، اذا كنت انا حواصل المايك فبحدد المايك تبعي حتى وانا عم سجل ياخد منه الصوت. وهون في عنا الاوتبوت، اذا بدك اياه من الجهاز تبعك ولا بدك اياه من البفلات الموجودين عندك بالجهاز. طيب اذا كنا حابين نسجل من البرنامج البريمير، في عنا ميزة كتير مفيدة. لنفعلها بنروح على اوديو، على هذا الخيار بنفعله. شو بيعمل؟ ميوت انبوت دورينج تايم لاين ريكوردينج، بيحسن لي من جودة الصوت وانا عم سجل من برنامج البريمير. رح اكبس اوكي. هيك نحن بنكون ضبطنا اعدادات الصوت كاملة. طيب هلا انا اضفت خلفية صوتية على المشروع عندي. تمام. اذا بدي كبر هذا التراك حتى اشوفه منيح، بكبس الت وبلعب بالسكرول تبع الفارة، اما اب او داون، بكبر لي سكرول. هيك فيني شوف الموجات الصوتية تبعاتي. طبعا في ملاحظة مهمة، هلا انا وتبلش هاي الغنية بنلاحظ انه هاي الموجات الموجودة هون حتتحرك وبدها تطلع لفوق. اهم شيء انه هاي الموجات الصوتية ما توصل للون الاحمر. هلا انا رح اعلي الموجات الصوتية، بنلاحظ لما يعلى ويصير هذا اللون الاحمر بنلاحظ كيف مزعج. تمام. لتخفيف هذا الشيء نعمل في عنا طريقتين، اما بنعمل بننزلها لتحت هي، او بنلعب فيها من هون، بنروح على الافكت كنترول بنحددها من هون مثلا 0، او بنوطيها بنساويها -10، او من هون. في عنا كمان شيء اسمه بنكبس كليك يمين على المسار على الصوت اللي عنا اياه، في عنا شيء هون اسمه اوديو جيم، بنكبس عليه وهون بنحدد الصوت، بيعملنا ادجاست للصوت. طيب لحطه مثلا -15، نزل لي الموجات الصوتية تبعاتي بهذا الشكل. في عنا نحن بدرس الانتقالات أظن حكينا نحن عن انتقالات الصوت، فما رح خوض فيهم لأنه حكينا نحن عنهم قبل. بس لكن للمراجعة موجودين هنا هون بقائمة الافكت اوديو ترانزيشنز. في عنا هون 3 خيارات للصوت جدا مفيدين. عنا هي بتعمل فيد ان وفيد اوت لمقطعين صوتيين. مثلا رح اقص هذا هون احطه، بيعمل لي المقطع الاول فيد اوت، بعدين بيعمل لي المقطع الثاني فيد ان. تمام. في عنا شيء اسمه اوديو افكت اللي هن تأثيرات الصوت. هلا انا حسجل مقطع صوت واشرح فيه، نعمل فيه تطبيق عملي حتى نفهم بعض او اهم الافكت تبعات الصوت. طيب هلا احنا نتعلم نحن على افكتات تبعت الصوت من خلال تطبيق عملي. هلا انا سجلت صوتي من الجوال وضفته هون على برنامج البريمير. طيب هلا رح اعمل تكبير على الملف الصوت اللي عندي، بنلاحظ الموجات كيف هي موجودة. في عنا هلا هون مثلا من هون لهون انا عم بحكي، من هون لهون في عندي انا صوتي، لكن من هون بنلاحظ انه من هون لهون في عنا موجات كتير خفيفة. هي اسمها نويز، هي اسمها ضوضاء. فنحن لنروح هي الضوضاء تبع هذا الصوت نستخدم من شيء اسمه دي نويز افكت، اسمه دي نويز، حتى يروح لنا النويز الموجودة بالصوت. نبحث عليه او دغري بنروح على اوديو افكت، بندور عليه هون دي نويز.
تماما هذا هو. ناخده ومنحطه كله على مقطع الصوت اللي عنا اياه. طبعا انا عندي هون مقطعين مفصولين عن بعض، رح ادمجهم مع بعض، رح رح ادمجهم مع بعض. بحدد عليهم هن الاثنين، بكبس كليك يمين وبعمل نيست، وبسمي هذا النيست يلي مو دمجتهم مع بعض فصار اسمه النيست. فهذا النيست شو بسميه اللي بدي اياه. فصاروا كلاتهم صوت واحد. طبعا هي الميزة رح اشرح عنها في المستوى الثاني ان شاء الله، لكن حكيتها بشكل سريع حتى انه نحن نستخدمها بهذا الدرس. طيب بنرجع في عنا هون نويز، فلنحاول نروحه بنستخدم هذا التأثير، بس بناخده وبنزته هون. بمجرد ما عملنا هيك اتطبق هذا التأثير على الصوت الموجود عندي. إذا بدي أتحكم بهذا التأثير أكتر بروح على Effect Controls، في عنا هذا التأثير، هذا هو اللي انضاف اسمه دي نويز. إذا بدنا نعمل عليه Edit من خلال هون، أو إذا نحن طبقناه وبدنا نشوف قبل وبعد كيف صار، فهيك مفعل لما نكبس عليه كبسة هون، فهيك بيلتغي التفعيل تبع هذا التأثير، فينا نشوف قبل وبعد كيف صار. هلا بالنسبة للصدى في عنا تأثير بيعمل صدى. عنا هذا هو التأثير، بناخده وبنحطه هون بصير عنا بالصوت في صدى. طيب رح أضيف كذا تأثير صوتي عشوائيا. إذا ضفت تأثير وما كان بدي إياه بلاقيه هون بقائمة الإفكت كنترول. أول شي بس بحدد على الصوت، على المقطع الصوتي اللي عندي، بروح على قائمة الإفكت كنترول بلاقيهم موجودين هون. هلا أنا إذا بدي أحذفهم أو إذا بدي ألغي تفعيلهم، يعني بدون ما أحذفهم بس ألغي تفعيلهم، بكبس هاد. أما إذا بدي أحذفهم بكبس كليك يمين بعملهم كلير. هذول أحذفهم كلهم ما بدي إياهم. طيب رح خلي عنا بس أنا دي نويز. هلا بضيف تأثير بيعطي جمالية للصوت ومع صدى خفيف اسمه ريفيرب. في عنا هاد سراوند ريفيرب، باخده مثل ما هو بحطه هون. هلا بروح على اعدادات الافكت كنترول، بكبس هي بحط all mixed up، او بروح على الايديت تبعه على السراوند ريفيرب، بعمل بكبس edit وهون بغير بحط all mixed up. هيك بيزيد لي من جمالية الصوت. طبعا في كتير تأثيرات يعني ببرنامج البريمير، في كتير تأثيرات يعني كتير كبيرة. مع الأسف الوقت ما بيسعفنا أنه نشرح عليهم يعني، بس أنا شرحت عن أهم ثلاثة اللي هن الدي نويز، كيف نخفف النويز تبع الصوت، والصدى الديلي، وفي عنا الريفيرب اللي قلتلكن عليه موجود سراوند ريفيرب موجود هون. في عنا هاد كمان بيعطينا جمالية من الصوت. هلا أنا بعد ما طبقت هالإعدادات الموجودة رح نلاحظ كيف صار الصوت. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره، التقوى ها هنا، ويشير له. طب أنا حملت خلفية صوتية رح أجيبها وحطها عندي بالمشروع. بنروح على قائمة البروجكت، بنكبس كبستين حتى يحملنا الخلفية الصوتية. باخذها وبحطها هون، بفصل الصوت عن الصورة وبحذف الفيديو وبنزل الخلفية الصوتية لتحت. كبر، في عنا هون موجات. تمام، هي الخلفية الصوتية. أنا رح شغل الصوتين مع بعض. طبعا هون أنا ما بدي إياه، رح أحذف هاد. في عندي آخر الفيديو هون ما بدي إياه كمان رح أحذفه. طيب هلا بدي الخلفية الصوتية تطلع بشكل متدرج. بروح على الافكت، بروح على الترانزيشنز تبعات الصوت. في عنا هون الفيد، ناخدها ومنحطها. حتى لصوتي رح احط له كمان فيد ان من هون، وح اعمل له هون فيد اوت. طيب رح اقربه لهون، رح اقص هذا الخلفية الصوتية بعد ثانية واحدة ونحذفها. رح اعمل له هون فيد اوت كمان. رح اعمل اوديو ايجنت، بكبس كليك يمين حكينا عنه، بنحط اوديو ايجنت، بنرفع مستوى الصوت شوي، مثلا حساوي 10. يخذله ولا يكذب. لا رح نوصل شوي لانه صار عنا هون اللون احمر، فلح عملت كنترول زد رح حطه 5. ولا يحقره، التقوى. تمام. هلا رح نزل هاد، رح نزل خفف صوت الآهات الصوتية، أو بروح مباشرة على افكت كنترول عشان تنحط قيمة ثابتة، بحط لها مثلا ناقص 25. أظن هيك كافي. المسلم أخو المسلم أو خلينا نحطها ناقص 20 نجرب. لا يظلمه ولا يخذله. تمام، أظن هيك اكتفينا. رح خرج أنا المقطع الصوتي ونسمعه مع بعض كيف صار.
المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى ها هنا. ويشير إلى صدره 3 مرات: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. المسلم أخو المسلم